واحد النهار رحت نجيب فورة ما من عند خالي. المهم دخلت، السلام عليكم، واش راك خالي؟ لاباس؟ صحة لاباس. قال لي قرب. قلت له جاي ندي فورة ما. قال لي تاكلوا هنا ولا à emporter؟ قلت له علاه جاي ندي في سوفليه، هرها ارض 4 هكتارات. قال لي علاه من وقت احنا عندنا المراة تورث؟ قلت له من اللي جا الاسلام؟ ما تقوليش كاثوليك خالي. اقرا سورة الفاتحه، اقرا اقرا، والله انت اقرا خالي، اقرا سورة الفاتحه، اقرا باه نتاكد، اقرا. قال لي اسكت لينا، مسلم الحمد لله وحاج بيت ربي. صعب شنو احنا البراني راك عارف ما يورثش معنا كاع. قال لي اسمع، كما تعرف تا حاجة ارض مقبور مصوبه فيها حجره وما فيهاش الماء، تجارب نووية تاع فرنسا. قلت له في رقان. قال لي وين؟ قلت له في رقان. قال لي قول والله غا في رقان. قلت له والله يا في رقان. قال لي انا نحسبها في ارض امك. قلت له كان استعمرتنا انت ديرها في ارض ما عادي. قال لي اسمع، انا نقومها لك نعطيك فيها 1200. قلت له كان سجلها ببطل يعطوها 1500، علاه 1200؟ علاه راك تاكل في السحت؟ ويخبط عليا الباب نلقى روحي في الزقاق. المهم بديت نطبطب ونعيط، افتح يا ماكل حرام، يا ماكل السحت، افتح يا اللي تصلي صلاة الجمعة في الصف الاول ماكل حق اختك حيزيه في الورث، افتح. يجي عاقب عليا واحد صاحبي يقول له حمزه، قال لي يا حبيرش والله غا جابك ربي. قلت وش؟ قال لي يا ودي الكروسه راهم حكموها لي fourrière، كنت تشوف لي خالك. قلت له انا خالي يقضي بصح وشن هي ودي خالي يشتري الاكراميات. قال لي كيف؟ قلت له يا ودي ها قلشوا شوية. قال لي يا ودي نقول لك حيا من خروف 60 خروف، قول لي برك واش تياكل خالك؟ قلت له واش تياكل ورث ما.